بعيداً عن إبهار المدن الصينية الكبرى وخلف ستار من النهضة الصناعية والاقتصادية، تدور أحداث مأساة الإيغور، الأقلية العرقية المسلمة في جمهورية الصين الشعبية. هذا أكبر مشكلة اللي يحصل في أراضي تركستان الشرقية، ممكن لم يحدث في تاريخ العالم كله. تركستان الشرقية أو مقاطعة شينجيانغ أكبر المقاطعات الصينية 33 مساحة، وموطن 11 مليونا من الإيغور المسلمين. الشعب تركستان الشرقية منهم الأيغور، منهم القزاق، منهم القرغيز، منهم الأوزبك وغيرهم من القوميات الأتراك. الإيغور هم أكبر قبيلة في تركستان الشرقية. في الصين في هذه الأيام ليس هناك مجال لإبداء الرأي، حتى إذا أبدى أي رأي مخالف هذا إرهابي، هذا عنده فكر متطرف ويحتاج إلى التربية. طبقا لإحصاءات الأمم المتحدة، يعيش اليوم أكثر من 1 مليون من الإيغور داخل جدران معتقلات يسميها النظام الصيني مراكز إعادة التأهيل، ويراها الإيغور استنساخا لمعسكرات الاعتقال النازية. سحبوني إلى غرفة ووضعوني داخل جهاز لا يسمح بالحركة. يداك مقيدتان بأجزاء معدنية وصدرك عالي. بعد 6 ساعات داخل هذا الجهاز كان الألم يسري في جسدي بالكامل. طبعا هناك يمارس أنواع كثيرة من الظلم والاضطهاد، منها طبعا أنه لازم يردد كل يوم ويصف نفسه أنه متخلف، أنه يعتقد دينا غير صالح، ما يسمى عندهم نقد الذات. يجلس هكذا دون حراك، الحراك ممنوع. لا يتوقف العقاب على نقد الذات فقط، بل يمتد إلى أمور أكثر غرابة. تجبر السلطات الصينية المعتقلين من الإيغور المسلمين على ممارسات تتعارض مع عقيدتهم الدينية. شرب الخمر وأكل لحم الخنزير. الناس في الخارج يستغربون كيف إنسان يجبر على شرب شيء لا يريده أو أكل شيء لا يريده. شرب الخمر علامة أن هذا الشخص شخص سوي وشخص يحب الحزب الشيوعي ويحب الدولة الصينية. الذي يرفض شرب الخمر هذا شخص عنده فكر متطرف، وشخص قد يريد الانفصال عن الصين. أخبروني بأنني لا يجب أن أؤمن بالإسلام. استسلمت لهم ووقعت ورقة أقر فيها بعدم إيماني بالله. لو لم أفعل ذلك لكان الوضع أكثر سوءا. لقد أجبروا كل المسلمين في المعسكر على توقيع أوراق مماثلة، فالكل خائف من أن يعلن إيمانه. ما يحدث في شينجيانغ فوق الحدود. هذه معسكرات تدار بواسطة الحكومة والحزب الشيوعي. لم يتم إصدار أوامر اعتقال أو توجيه أي تهم. هنالك اقتباسات لمسؤولين صينيين يقولون فيها صراحة لا توجد حاجة للمحامين لأنه لن تكون هنالك محاكمات. منذ العام 2014 تثبت صور الأقمار الصناعية تزايد مساحات وأعداد معسكرات الاعتقال لاستيعاب المزيد من السجناء الإيغور، والذين لا توجه إليهم أي تهم عدا كونهم مسلمين. الأمم المتحدة كما هو معروف أعلنت أن عدد المعتقلين في هذه المعسكرات 1 مليون أو يزيد، ولكن نحن نستطيع أن نقول من الممكن وصول العدد إلى 5 ملايين. 2017 عدد المراكز التي أنشئت أكثر من 8334 مركزا
في عام واحد. هكذا كان يمضي الوقت، نحضر هذه الدروس السياسية التي لا تنتهي، وشهر وراء الآخر كان عدد السجناء يزداد، وكان يمكن أن نرى المعتقلين الجدد عندما نصطف لتحية العلم ولإنشاد السلام الوطني. أن سمعت من الذين خرج يقول هناك مئات وآلاف من الناس يفضلون الإعدام والموت بدل البقاء في مثل هذه المعسكرات. بين حين وآخر تنظم مظاهرات في بعض مدن العالم منددة بما تقوم به الصين بحق الإيغور. مجموعات من الناشطين والمتحمسين والغاضبين، وأيضا الإيغور الذين يطالبون بمعرفة مصير أقاربهم ومعارفهم الذين اختفوا خلف جدران المعسكرات. مئات الآلاف وربما ملايين من الإيغور معتقلون في معسكرات إعادة التأهيل، حيث يجبرون على تحمل تلقينات سياسية وانتهاكات أخرى قاسية لقد تم تدمير عقيدتهم الدينية. باستثناء موقف الحكومة الأمريكية من الاضطهاد الصيني للإيغور، يبقى الموقف الرسمي لغالبية دول العالم مخيبا للآمال. أعتقد أنه في حالة وجود تقارير عن انتهاكات على هذا المستوى الهائل، فإننا سنرى نوعا من التدخل من مجلس الأمم المتحدة لحقوق الإنسان أو حتى من بعض الدول لجذب الانتباه للقضية في ظروف مشابهة. ولو كانت الدولة المتهمة دولة أخرى لصدرت نداءات لتشكيل لجنة لتقصي الحقائق، لجنة ترفع تقريرها للمفوضية السامية لحقوق الإنسان، ولكن لأنها الصين وجدنا أن دول العالم التزمت الصمت. يتساءل الكثيرون عن سر صمت حكومات الدول الإسلامية ووسائل الإعلام التابعة لها تجاه قضية الاضطهاد الصيني للمسلمين الإيغور. مجلة فورين بوليسي أجابت على السؤال في مقال لها: زعماء العالم الإسلامي ليس لديهم أي تعليق على معسكرات اعتقال الإيغور، فكثير من الحكومات المسلمة قامت بتقوية علاقاتها مع الصين، وربما قامت أيضا بدعم حملاتها ضد الإيغور. والإجابة تكمن في لغة المال، فالصين هي شريك اقتصادي رئيسي لكل الدول الإسلامية. وفي منظمات دولية، في حكومات دولية، كلهم يدعون أنهم يحمون حقوق الإنسان ما أدري إيش، لكن كل هذه الأشياء يحصل هناك في أرض تركستان لا أحد يتكلم، كلهم ساكتون. وسط صمت حكومي إسلامي ودولي تستمر مأساة الإيغور، مأساة ليست وليدة اليوم، بل بدأت قبل 70 عاما كاملة. 1949 دخلت الصين الشيوعية رسميا إلى داخل تركستان، استعمرتها بشكل كامل. منذ ذاك الحين إلى الآن تستمر هذه المعاناة، هذا الظلم، هذه الاستعمار للشعب التركستاني. ما الذي أتى بالإسلام إلى الصين؟
الإجابة عمرها أكثر من 13 قرناً، إلى عهد قتيبة بن مسلم القائد الأموي الذي قاد جيوش الخلافة لفتح ما كان يعرف وقتها ببلاد ما وراء النهر، موطن الشعوب التركية، ووصل إلى أقصى نقطة للفتوحات الإسلامية شرقاً، حدود الصين. فتح القائد قتيبة بن مسلم الباهلي منطقة كاشغر ومناطق أخرى من تركستان الشرقية، وأسلم قائد في ذاك الوقت سطوق بغراخان، وفي يده أسلمت أسرته وعائلته وجماعته وقبيلته ما يقارب أكثر 200 ألف تركستاني في ذاك الحين. انضم الترك إلى أعراق أخرى دانت بالإسلام، وسرعان ما أسهموا في تشكيل الثقافة والتاريخ الإسلامي، فكونوا أسراً حاكمة لدول وإمبراطوريات. الغزنويون، السلاجقة، المماليك، والسلالة الأشهر العثمانيون. كان للإيغور دولهم أيضاً في تركستان الشرقية. بدأت المشاكل بين الصين وبين التركستانيين في عام 1760. بدأت الصين محاولة الاحتلال التركستان من ذاك الوقت، فكان هناك الأخذ وعطاء وحروب مستمرة بين الصين وتركستان الشرقية إلى أن وصل 1933 أنشئت الجمهورية الإسلامية تركستان الشرقية. وهذه الجمهورية الحديثة النشأة تقريبا استمرت من 6 أشهر إلى سنة، وفي 1944 أيضا تم تأسيس جمهورية الإسلامية تركستان الشرقية مرة أخرى، وهذه أيضا استمرت عدة شهور. وفي الأخير 1949 دخلت الصين الشيوعية رسميا إلى داخل تركستان، استعمرتها بشكل كامل. في أكتوبر تشرين أول من عام 1949 سقطت تركستان الشرقية تحت الحكم الشيوعي لجمهورية الصين الشعبية. ولأن الإيغور كانوا يشكلون 3/4 السكان البالغ عددهم 5 ملايين، سميت المقاطعة شينجيانغ، الحكم الذاتي للإيغور. وتم تعيين سيف الدين عزيزي كأول رئيس لها. شينجيانغ هي نفسها تدل أن هذه أرض ليس أرض صينية، لأنه معنى شينجيانغ هي حدود جديد للصين الشعبية أو أرض جديد للصين الشعبية. في عام 1966 أطلق الزعيم الصيني ماو سي تونغ ما عرف باسم الثورة الثقافية. على مدى 10 أعوام غرقت البلاد في فوضى راح ضحيتها مئات الألوف، وجرى تخريب جانب كبير من تراث الصين الثقافي. كان للإيغور نصيبهم الكبير من المعاناة. في أثناء الثورة الثقافية قتلوا كل العلماء، وبعضهم سجنوا لمدة مدى الحياة، وبعضهم سجنوا إلى 25 سنة، وأيضا أحرقوا الكتب القديمة، هدموا المدارس، والمساجد أيضا هدمت. رغم رحيل ماو سي تونغ في سبتمبر أيلول من عام 1976 وتوقف فوضى ثورته الثقافية، إلا أن معاناة الإيغور لم تنتهي. كان لدى الصين أسباب أخرى لإبقاء قبضتها على شينجيانغ أو تركستان الشرقية: الاحتياطات الهائلة من الغاز والبترول والمعادن. تركستان الشرقية ممتلئة بثروات معدنية بالكامل. مساحة أرض تركستان واسعة جدا، حوالي 2 مليون كيلومتر مربع، يعني هذا يحسب منجم كبير جدا. لإحكام سيطرة بكين تم تهميش اتفاقية الحكم الذاتي،
وتحييد منصب رئيس المقاطعة الإيغوري، ووضعت كل السلطات في يد سكرتير الحزب الشيوعي في المقاطعة. بدأت الحكومة بتهجير الملايين من عرقية الهان الصينية إلى أراضي تركستان الشرقية، لتصل نسبتهم اليوم إلى أكثر من 41% من السكان، ولتتراجع نسبة الإيغور الذين كان يتم إرسالهم في الاتجاه المضاد. في مدينة اسمها غواندونغ في الصين كان هناك مجموعة من الشعب الأيغوري ومن التركستانيين عموما يعمل في مصنع للألعاب، وهؤلاء كانوا في سكناهم بالليل، والعمال الصينيون هاجموا على هؤلاء العمال التركستانيين وقتلوا منهم ما يربو على 10، وبعد ذلك مر أكثر من 10 أيام ولم يتحرك الصين ولم يتحرك الشرطة ولا النيابة. في 5 يوليو تموز من عام 2009 انفجرت الأحداث في أورامتشي عاصمة المقاطعة، وتحولت إلى حرب شوارع بين المتظاهرين الإيغور وقوات الأمن الصينية. بعد يومين اصطدم متظاهرون من عرقية الهان بالإيغور وبالشرطة الصينية أيضا. انتهت الاضطرابات بمقتل وإصابة ما يقارب 2000 طبقا للإحصاءات الصينية الرسمية، إضافة إلى تدمير عشرات من المباني والسيارات. وهؤلاء الشباب في أورامتشي خرجوا في البداية طالبا كشف الحقيقة عن هذه الحادثة، وكانوا يرفعون أعلام الصين حتى لا يوصف أنهم انفصاليون أو إرهابيون، وكانوا يطالبون بحقوق المقتولين فقط. اعتقلت السلطات الصينية 1000 من الإيغور، تم إصدار أحكام بالإعدام على 35 منهم. قطعت الاتصالات بالكامل عن المقاطعة وتم إغلاق المساجد. كانت هذه هي مجرد البداية. نحن نعلم يقينا أنه على مدى ال10 سنوات الماضية قامت السلطات الصينية باستخدام دعاية عدوانية لوصم شعب الإيغور ب3 شرور: الإرهاب والانفصالية والتطرف الديني. بدعاوى الإرهاب والانفصال والتطرف الديني أطلقت الحكومة الصينية ما أسمته بالحرب الشعبية على الإرهاب. تم إصدار العديد من القوانين الاستثنائية في تركستان الشرقية، وعممت الإجراءات العقابية الجماعية على المسلمين من الإيغور. كان هناك هجوم على الإسلام وعلى المسلمين، وكان هناك منع للصيام، منع الحجاب، منع يعني المظاهر الإسلامية. وهناك طبعا الحرب والضغط المستمر على التقاليد الناس، سواء في اللباس، في المظهر، وفي اعتقاد الناس. وأصبح ممارسة الشعائر الإسلامية كلها تقريبا ممنوعة. كانت معسكرات الاعتقال التي أسمتها الحكومة الصينية مراكز إعادة التأهيل هي قمة الإجراءات القمعية ضد الإيغور، بعدد معتقلين فاق 1,000,000 وفق أقل التقديرات. الفنانين، الدكاترة، المثقفون كلهم معتقلون في المعسكرات بدون أي سبب. الإجراءات الأمنية المتبعة في شينجيانغ تهدف إلى نشر الاستقرار والتقدم والوحدة وازدهار سبل العيش، وفي نفس الوقت تهدف طبقا للقانون للقضاء على النزعات العرقية الانفصالية والأنشطة الإرهابية للحفاظ على أمن البلاد وأرواح السكان وممتلكاتهم. بضغط من الأمم المتحدة وبعد مطالبات متكررة من منظمات حقوقية دولية، استجابت الصين أخيرا. في يناير كانون الثاني من عام 2019
تم فتح مركز كاشغر للتدريب والتعليم أمام وفود الصحافة، لكن الأمر بدأ أمام عدسات الكاميرات كمزحة سخيفة. نحن لا نحتاج إلى هواتف محمولة، ولو احتجنا للاتصال بعائلاتنا فسيقوم المشرف بتدبير ذلك. لو جئنا بهواتفنا إلى هنا فربما أثر ذلك على دراستنا، لذلك لم نحضر هواتفنا معنا. كان من الواضح أن السلطات الصينية قد قامت بالإعداد للزيارة مسبقاً، إعداداً شمل أجوبة الأسئلة التي وجهها الصحفيون للمعتقلين من الإيغور. ما هي جريمتك؟ لقد استمعت مرات عديدة إلى دعاية غير قانونية، بعدها راودتني بعض الأفكار المتطرفة، وهذا مخالف للقانون. 70 عاما بالتمام والكمال ويبقى الوضع كما هو عليه، قمع واضطهاد صيني لأقلية عرقية ودينية، ودون عقاب أو تدخل دولي يخشى الإيغور على أنفسهم من خطر الزوال. تخطيطهم إيش؟ أنه لما نصل إلى 2050 لازم نتخلص من كلمة الأيغور والتركستان، والعالم ساكت.